السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم عندنا الدرس الاول ديال ال communication، التواصل. عندنا الحلقة السابعة من الحلقة ديال تعلم اللغة الفرنسيه، ولكن الجزء الاول ديالها اللي غنشوفوا فيه tu me la prêtes ta voiture. غادي نشوفوا نشرحوها ونترجموها ونعطيوها حقها، باش ان شاء الله في الجزء الثاني نخدموا على الاستماع ديالها باش ما يبقاش عندكم مشكل فيها. هذا هو النص ديالنا اللي غادي نشوفوه ان شاء الله في الحلقة هذه. وغادي نشوفو عندي واحد جوج شخصيات اللي هي لوسي و Hubert. هنا rencontrons Hubert dans la rue. ها بدينا ب rencontrons اللي هو فعل ديال يلاقي، rencontrer، rencontre فعل يلاقي. Hubert dans la rue، يعني ملي كتلقى هاد الكلمات هادو مسطر عليهم، يعني راه كاينين في هاد القائمة ديال الكلمات اللي مشروحين هنايا. قلنا التقى، لقاء Hubert. هاد لوسي كتلاقى او لقاء لوسي مع Hubert في الشارع، dans la rue، في الشارع. كتقولي: eh Hubert، salut. وا Hubert لاباس؟ وا Hubert لاباس؟ لاباس عليك؟ هو كيقول تيدير الجواب. Hubert كيجاوب يقول لها: salut Lucie. Salut Lucie، معجبة، معجب، يعني دي مالاتي، يعني باينة كتلقى معاه في كوارث مالاتي. Salut Lucie، comment vas-tu؟ Comment vas-tu؟ سؤال، comment vas-tu؟ Comment vas-tu؟ لوسي كتجاوب تقولي: je vais bien. رد معايا البال هنا، comment vas-tu؟ الجواب ديال comment vas-tu هو je vais bien، ماشي je suis bien. هنا كاين va، هنا vais. هنا غنجاوب je vais bien. هنا كاين فعل aller. غتقولي: merci، je vais bien، merci، mais j'ai un problème. Mais j'ai un problème. هنايا عندي هادو اللي دورت عليهم كاملين نفس الفعل. عندي فعل avoir مصرف في ال présent، كنا شفناه في الحصة اللي فاتت، هو فعل الملكية. Oui، j'ai un problème، ولكن، mais، لكن عندي واحد المشكل. Je vais dîner chez Arthur. Je vais dîner chez Arthur. Je vais، ها هاد vais ها هي مدورة هنايا، اللي كاملين فعل aller، ذهب، تصرف في ال présent. ها هي je vais مصرف في présent، في présent aller، في présent مع vous. عندي يا سيدي قلنا واحد الملحوظة يا سيدي، عندي Arthur، chez Arthur. هاد ال a ولا هاد ال s ولا هادي، هنايا واحد الحاجة عندي في الأول ديال الجملة، ديما كنبدا ب majuscule. في أول حرف في الجملة كنبدا ب majuscule. يعني هنايا سالات الجملة، الجملة الثانية كيسولها كيف حالك، هي بدات ب majuscule. هنا او فلوت، يعني سالينا الأولى وبدينا في الثانية، تعجبنا في الأولى وبدينا في الثانية. هنا عندي أسماء العالم، كنا قلناهم في الحلقة ديال ال sujet على ما أعتقد. قلنا أسماء العالم، أسماء الشركات، أسماء الشخصية، كلهم كنديرو ليهم a باش نميزوهم، باش نعرفو هادي سمية عالم، باش نبقى نترجم عليها، نقلب عليها نترجمها. لا، ما غنترجمش، هادي سمية شي مطعم ولا شي حاجة. كملو اسيدي. ها قلنا: et ma voiture ne démarre plus. Et ma voiture ne démarre plus، يعني وسيارتي. هنا هادي ma راه فعل من أدوات الملكية، أدوات الملكية، وغنشوفوهم. كون كان عندي مذكر هنا غتكون عندي ma voiture، ولكن voiture مؤنث، داكشي علاش درنا ma voiture. Et ma voiture ne démarre plus، يعني وسيارتي. عندي الفعل ديال démarrer، ها هو هنايا وهنايا. Ne démarre plus، يعني démarrer كتعني بدأ الشيء، ولكن هنا كتعني سيارتي لم تعد تعمل بعد الآن، يعني لم تعد تعمل بعد. وقال: oh flûte، يعني يا للخسارة. أوه، مشكل عندك هادي، مشكل هادي. Tu es sûre qu'elle ne démarre plus؟ سولها، قال لها: Tu es sûre qu'elle ne démarre plus؟ يعني هنايا عندي واحد الفعل اللي هي être، être مصرف في ال présent. ها هو je suis، ها هو s'est. هنا علاش درنا s'est؟ عندي se، se est، يعني إذا التقى ساكنان فاحذف ما سبق، كنا شرحنا هادي في الدرس اللي فات. وعندي ها هي هنايا، وعندي je ne suis pas في النفي. اش قلنا؟ كنفي، ها هو هنايا نفيت. نفيت الفعل هنا عادي، النفي عادي، نفيت الفعل. ولكن هنا عندي الفعل، عندي الأفعال ماشي auxiliaire، فهمت؟ حيت كنهضر على ال présent هاكاك. Qu'on ne démarre plus. هي اش قالت لي؟ قالت لي absolument sûr، absolument sûr، يعني متأكدة تماما، يعني ماشي غير متأكدة، راه مجربش بحال هاديك اللعيبة، عييت ما تحاول. Décidé، je suis archi déçue. Je suis، ها هي je suis اللي هو الفعل être، archi déçue يعني بحال قالت لي انا اشعر بخيبة امل، خيبة امل de، هاد de الانتماء، يعني ملي كنقول خيبة امل لاش؟ لهاد السيارة، هذه cette، هذه السيارة هاكاك. قالت لي سيدي بحال كنهضروا دابا حنا كنقول وتخيل معايا، figure-toi qu'en 6 mois، qu'en 6 mois، تخيل معايا، تخيل انت في ظرف مثلا ديال 6 شهور، في ظرف ديال 6 شهور، j'ai eu des pannes، des pannes. متعجبة، هي متعجبة. قالت لي figure-toi qu'en 6 mois j'ai eu des pannes، يعني عندي هنايا eu فعل être، j'ai eu des pannes، يعني عندي 10 ديال الاعطال في ظرف ديال 6 شهور. وتخيل انت او 10 الاعطال في ظرف ديال 6 شهور، هو تا هو كتغار منه. واش قال لها؟ Plus d'une par mois. واو واو واو، plus d'une par mois، بحال قلتي سؤال تا سولها، ماشي بحال قلتي سولها، ولكن سؤال بحال قلتي سؤال استغرابي، أو كتستغرب أو أكثر من عطل، أكثر من عطل عندك في الشهر. هو كيهضر على بالنسبة لعشرة الأخطاء، 10 الأغلاط، 10 الأعطال عفوا، 10 الأعطال في 6 شهور. وحسب 10 الأعطال في 6 شهور، قال لها ويلي عندك أكثر من عطل في الشهر، pas possible، ميمكنش. وقال لها أمزح، je rigole. Je rigole هي فعل ديال rigoler، e r ديال المجموعة الأولى، واللي بمعناه يمزح. أنا قال لها أمزح، أنا أمزح. Mais si، قلنا si هي ce و est، هي كنديرو إلا التقى الساكنة نحذف ما سبق. Dur pour une voiture si neuve. ها هنا سيدي قال لها mais ولكن يصعب هادشي، صعيب على طوموبيل. هنا si، si بحال قلتي المجاز، يعني بحال قال لها نعتبروها جديدة، يعني طوموبيل باقا نقية على هاد الحساب هذا، ماشي شي طوموبيل مخرخش. نزيدو اسيدي. لوسي قالت لي هنايا وهي غضبانة، ملي كيكون عندنا بين قوسين بحال هنا وهنا، ملي يكون عندنا بين قوسين يعني عندي حدث هنا، عندي واحد التغيير، فهمتي؟ هنا وهي غضبانة قالت لي ben oui، يعني ديك القضية هادشي اللي كيطلع، هادشي اللي عطا. J'en peux plus، je ne peux plus، je ne peux plus، يعني هنايا بالزربة راه غتجيك je ne peux plus، je ne peux plus، يعني بحال ne peux plus. هنايا كما قلنا التقى ساكنا فحسب ما سبق، تبقى عندي n o en، هاد en هادي راه ضمير، نرجعو ليه من بعد حتى هذا غنشوفو ان شاء الله. المهم راه ضمير. Peux plus، peut هو pouvoir يستطيع، مصرف فاش؟ في ال présent. قلنا pouvoir مصرف في ال présent، مزيان اسيدي. انتقلوا لهوبير. هوبير كيضحك عليها، مستهزئ بها، شاد باستون، قال لها tu bien، tu as bien، ها tu as، هاد يا هاد ال a s هنايا راه راجعة للفعل ديال avoir. ها mis du carburant، mis du carburant هي tu as bien mis du carburant، tu as bien mis du carburant، هي راه مشروكة، هنا كتقرا مشروكة، يعني واش حطيتي، وضع، mis هنايا، mis هنا كاينة بها mettre، هي وضع، فعل ديال وضع. واش حطيتي، واش درتي الوقود cette fois، مزيان، واش حطيتي الوقود مزيان جيدا هذه المرة، واش حطيتي الوقود جيدا بها هذه المرة، يعني فايتة ضربناها مع l'essence ولا مع المازوت. لوسي قالت لي oui. Vas-y, oui, vas-y, reste si tu veux. Oui, vas-y, reste si tu veux. سيدي، يلا ضحك مع راسك. Rit هي rire، ضحك. الفعل ديال rire هي ضحك، هي ضحك، كيضحك عليه، كيضحك عليه هذاك، كيضحك مع راسك، ضحك اسيدي، قشب عليا مع راسك. Ou veut. Veut هي يشاء أو يريد، vouloir جاية بالفعل vouloir مصرف في ال présent. ضحك، ضحك عليا مع راسك. Mais je ne suis pas si stupide. Mais je ne suis pas. هنا suis هي الفعل être مصرف présent. Oui، قالت لي oui, vas-y, ris si tu veux. Mais je ne suis pas si stupide. يعني هنا أنا ماشي بهذا الغباء، ضحك مع راسك، ولكن أنا ماشي، أنا لا أكون بهذا الغباء، بهذا الغباء. يعني ماشي كاع مقلق للدرجة كاع. تقول جات قالت لي ماشي كاع أنا، هي ضحك مع راسك، ولكن أنا ماشي كاع مكلخة للدرجة. يا سيدي، قالت لي ah, et puis zut, et puis zut, tant pis si tu refuses. ها هنا سيدي، هنا قالت لي يا سيدي بحال قالت لي ديك اللعيبة ديال، بحال كتلمح لي ديك اللعيبة ديال و دابا واش غتعطيني ولا لا، ديك اللعيبة ديال كتلمح لي واش غتعطيني ولا لا. قالت لي لا، انا قالت لي اذا سيدي غتكون مشكلة، غتكون عندي واحد المشكل الا ما بغيتيش. Refuse هي يأبى او يرفض، يعني الا رفضتي غتكون عندي واحد المشكل انا، فهمتي؟ غيكون واحد اللعيبة. Tant pis هي سيء للغاية. هنا اللعنة، zut هي بحال هاديك القضية. قالت لي واو اوف مشكل اوف الا مشيتي تا. Tant pis si tu refuses، يعني الا مشيتي تا رفضتي راه غتكون ما يكون هادشي خايب بزاف. Mais زعما، mais زعما انت وجهك، mais لا، ولكن، لكن هاد النقاط كاع دايرة انت وجهك. قال لها هو، قال لها nous y voici، نحن هنا، نحن نوجد هنا. هاد كرا هادي راه فعل بحد ذاته حتى هي، ولكن نحن نكون هنا، نحن نوجد هنا. Message reçu، قال لها راه ال message ديالك وصل، رسالتك وصلات، رسالتك وصلات. لوسي هنا، لوسي قالت لي alors c'est oui، فرحانة. Alors c'est oui، كتقول لي ديك السؤال ديال الفرحة، ديال ديك اللعيبة ديال نقلة الأحداث. هي قال لها اه ولا لا. Alors c'est oui, alors c'est oui, allez, ne fais pas l'égoïste. يعني قالت لي allez، يعني allez هنا ماشي يذهب، لا، هنا allez هيا، ديك القضية ديال هيا ويلا يلا، بحال كنقولو حنا يلا يلا يلا، ما تكونش l'égoïste، ما تكونش، فهمتي، ما تكونش اناني. Ne fais pas l'égoïste. Tu me la prêtes, ta voiture? Tu me la prêtes، يعني tu me la prêtes اش كنعنيو بها؟ Tu me هل انت، انت هاد tu me انت، انت. هنا كاين، هنا غادي ندوزو للدرس ان شاء الله ديال ضمائر المفعول، ولكن تنشوفو المفعول بعدا نشوفو الضمائر ديالو. قالت لي أنت تقرضنيها، تقرضنيها سيارتك، يعني هي السيارة نيت. هاد la راه كتعني السيارة نيت، عوضنا السيارة ب la. المهم ما علينا، هاد الدرس هذا خليه بوحدو، ان شاء الله غادي نوصلو ليه وغنفكركم به ان شاء الله. حتى لهنا ان شاء الله غادي نشوفو. كنا عفوا، نسينا واحد الحاجة، هي fait، هي faire، الفعل faire. هي هاد الفعل ديال faire كياخد بزاف الاشكال، يقدر يكون يصنع، يفعل، يقدر يجي اصلا الفعل المنقض، كيتسمى حتى الفعل المنقض، كيجي بلاصة بزاف الافعال اخرين، فيما تحصل لصق ليه الفعل. وعندي prête راه هو يقرض، حتى هو prête يقرض، ها هو الفعل ديالو يقرض، prêter. هنا راه r، خصها تكون r، prête. حتى لهنا سيدي ندوزو النص كامل مترجم، ها هو النص كامل مشروح، نخليه لكم واحد شويه تتعودوا على خاطركم، ولا وقف، ولا باش ما نخليوش الفيديو يكون طويل، وقف الفيديو وشوف فيه مزيان، قرا على خاطرك. وحتى لهنا اسيدي نتلاقاو في الدرس الجاي اللي هو تتم لهذا الدرس ان شاء الله، واللي غتكون فيه la répétition، غيكون فيه نعاودو فيه هذا النص هذا. ونعاودو في هذا النص هذا مزيان، ولكن غنعاودوه بطريقة أخرى، غنعاودوه بطريقة أخرى. غنخلي لكم تسمع واحد المرة، والحصة الجاية إن شاء الله غادي يكون ديال l'écoute، ديال السمع، يعني غادي تبقاو غير تسمعوا ليه ان شاء الله. نخلي لكم دابا تسمعوا واحد المره، والحصه الجاية ان شاء الله غيبقى يعاود تعاود يتعاود يتعاود ان شاء الله، تحفظوه مزيان، تخلي في ودنك تحفظوه مزيان. وحتى لهنا تلاقاو في الجزء الثاني ديال الدرس، والى اللقاء. Leçon 1. Tu me la prêtes, ta voiture? Village du sud de la France, dans la rue. Hé Hubert, salut. Salut Lucie. Comment vas-tu? Je vais bien, merci. Mais j'ai un problème. Je vais dîner chez Arthur et ma voiture ne démarre plus. Oh flûte. Tu es sûre qu'elle ne démarre plus? Absolument sûre. Je suis archi déçue de cette voiture. Figure-toi qu'en 6 mois, j'ai eu 10 pannes. Plus d'une par mois? Pas possible. Je rigole, mais c'est dur pour une voiture si neuve. Bah oui, je n'en peux plus. Tu as bien mis du carburant cette fois-ci? Oui, vas-y, ris si tu veux, mais je ne suis pas si stupide. Ah, et puis zut, tant pis si tu refuses, mais. Ah, nous y voici. Message reçu. Alors c'est oui? Allez, ne fais pas l'égoïste. Tu me la prêtes, ta voiture?